الجباليات تقول حكي 900,000 ضمان ضمان ضمان. وزوجهم بيني. زوجين مع الحكي واهم شيء منورين الغوالي. واهم شيء منورين الغوالي. لايكات تنسوني. طلعونا تجاه دائما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله كل بخير. فيديو جديد بسوق الغزل. لا تنسون اللايك والاشتراك. تحياتنا جميع المشتركين الطيبين. اخوكم محمد زبيري من قناة محمد تي في، اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. سوق الغزل في بغداد، ربي يحفظك حبيبي. اخوي طيب. 10/9/2021 يوم الجمعة. شلون سعر اخوي؟ 200. هذا 200,000. هندي؟ ايه. درة هندي. سعره 200,000. أليف. ربي يحفظك حبيبي. شلون سعره حبيبي هاي؟ بس شوف تشكيلها في دورك. هاي 200,000. صديقي شلون سعرها هاي؟ 125. شوف شكلها بلا زحمة عليك. شو ضايجه مبين عليها. 125؟ هاي 125. وهاي؟ هاي 75. بيش الدراج؟ 25. 3 25 ذنب. ربي يرزقك حجي. شلون سعرها؟ فيها مجال بس شيرازية؟ شانشله. شانشله هاي. شلون سعرها حبيبي هاي؟ 150. هاي 150. هاي 150,000. هاي حبيب. هاي 150. هاي شلون سعرها حبيبي؟ 125. هاي 125. وهاي؟ 150. هاي 150. شلون سعرها حبيبي؟ 100. هاي 100,000. غالي غالي قواك الله. هلا هلا محمود. شلون الصحة؟ شلون الأخبار؟ شلون الأمور؟ بيد اللي زوجهن؟ هذا اللي زوجهن 950,000 أو حكي. 1000 دولار عراقي. 950,000. ايش طالع اليوم عمين؟ ابو مريم، انواع الكناريات، طيور المغرده، ببغاوات، شو تريدون موجود؟ الاف وحكي ما بيه كل عضه وامان. وعندك هاي قدامك البلابل. عيني شلون سعر هذا؟ هذا 100,000 على البرواز. جنح. هذا 100,000 على التغريد. هذا ها شلون سعره؟ هذا على 100. هذا 100. وهاي الكناريات ابو مريم. كناريات شيرازي ب 50 والاوروبي ب 75 على التغريد. سمعه يلا تاخذه. عيني ذني شنو الاوكس باو ذني؟ الاوكس باو هذا طير. شوف الضخامة الالوان. استمتعوا اخواننا الاعزاء، استمتعوا. يم الغالي ابو مريم. الله يحفظك الله يخليك حمودي. انواع الطيور المغرده يمه. معدل بعد. وتليفونه موجود. الغوالي الف تحية، خاصة الهمام ذهب صافي لابو مريم الغالي على راسي وللدكتور والجميع المشتركين الطيبين. يابا قلهم باللايكات والاشتراكات. اللايكات والاشتراكات. عم اللايك بفلوس لو لا؟ لا والله. ذهب صافي. قناة همام، قناة محمد. ومتابعته وتفاوض. وهاي الهوسه يم اخوكم ابو مريم. ابو مريم ذهب صافي. جميع الكناريات البلابل. وهاي الطرقه ابو مريم هاي؟ ليش هاي؟ شلون سعرها؟ سلام سلام. هاي 150 طرقه. شلون سعرها حبيبي هاي؟ 150. هاي 150. محمد تيبي اخوي على راسي. هاي 150. 150. راح لها ملايين. هذا عمره 6 اشهر. ما اسوي لي دعم بالقناة. خدمة الطيبين. حبيبي عمو منورين. هذا سعره 500 دولار. هذا الكاسكو ب 500 دولار. 7 كلمات هذا بالي. نور الغالي. عيون الغالي، الله يعزك الله يوفقك حبيبي. شلون سعره هذا؟ هذا 500,000. 400؟ 400,000 يابا ب 400,000 هذا. كلمات. بيه 7 كلمات. هذا من نيبال، من نيبال. شلون سعر هاي؟ 150. هاي 150 قطرية. محمد شلونك؟ تحكي ويا شلون صحة الشباب طيبين؟ تحكي ويا الولد. ليش زوج ذني؟ 25. ربي يرزقك حبيبي. الله يوفقك. ذني ب 25. شلون الشباب الطيبين؟ ربي يحفظهم. على راسك. صورها هي وياها. لا ياكل. هاي بيش الارانب حبيبي؟ 5000. واحد ب 5000، الزوج ب 10. طاووس هذا 175,000. فحل مخلف هذا؟ فحل مخلف 175,000. هذا البش المصري الزوج ب 20 والعراقي على 15. مصري الزوج ب 20 والعراقي على 15. ليش الواحد حبيبي ذني؟ هذا الواحد ب 25. الواحد ب 25، سعر الواحد 25,000. ليش هذا؟ عراتي الزوج ب 30. هذني ب 30 عراتيات. الغالي. ليش؟ بيها مجال بيها. ليش البلبل؟ ها منير. هذا حمودي عيوني. شلون سعرها هاي؟ هاي ب 40. شوفنا شكلها اخوي. ايه خادمه حبيبي. هاي ب 40,000. يا منير الصحار. مو مقلب الحوض. هذا الباشر. هذا الباشر 30. هذا ب 30. هذا 10. شكلها هذا نعناع 15. نعناع ب 15. صورت الولي، صورت طلعته. منورين الغوالي. ايش عندنا غيركم؟ حبيبي شباب. هات محمد. نتشرف بيكم. من متابعينا يا طيب. ايش عندنا غير المتابعين؟ اخواننا الطيبين نتشرف بيهم. ان شاء الله توصل المليون. فدوى لقلبك. 25. شوفنا شكلها. 25. اليفه وحشية هاي. هاي اليف. ام قرون؟ اي. ليش هاي؟ 25؟ 25. هاي 25 بومه ام قرون. شلونك حبيبي؟ شلون سعر هذا؟ 90. هذا ب 90,000. هذا ب 90,000. شوية نزله، شوية نزله، عاش ايدك. نهايته 90 حبيبي؟ 90,000 وبي مجال. هذا ب 90,000 وبي مجال. اخوي علاء العملاق قواك الله، شلون سعره هذا؟ 25. هذا ب 25,000. شوفنا حركات النقره مالته. ما ابي اي نقره، اي نقره ما ابي. حبيبي علاء الغالي ممنون منك. حبيبي الغالي ابو جاسم. ليش هذا العربيد حبيبي؟ هذا ب 60,000. هذا العربيد ب 60,000. هاي لفاعي حبيبي. شلونك؟ عندي ب 15. ربي يرزقك. هذا اللي برقبتك. هذا سعره 40. هذا ب 40 عربيد هذا مو؟ هذا عربيد كبير. هذا بيش هذا كبير؟ هذا سعره 80. هذا ب 80. وهاي الصغار الصل هذا 5000 دينار. الصل على 5000. وعندي بعد عرابيد وحشية سعرها شكله هذا شكله فدوى اروح لك. غالي عاشت ايدك. حبيبي. لان انواع نادرة يعيش بس بشمال العراق. لان انواع نادرة. ليش هاي الوحدة؟ هاي الوحدة على ايش قد؟ لان ما نباع عندنا واحد على المختبر بالبصرة. ربي يرزقك حبيبي. شلون سعره هذا؟ 50. هذا ب 50,000. تومر الغالي. خدمة الطيبين اخوي. بالتيك توك باليوتيوب، تشرف بيك اخوي متابعنا الطيب. انا بالورد. انا اقدر تشرف بيك. ادور عليك صار ذهب صافي انت اخوي. اخوي. ورد اخوي. قواهم الله. هاي شلون سعره حبيب؟ والله 600. هاي ب 600؟ هاي ب 600. قياس ايش قد هاي؟ شنو وكري؟ ما تعرف فيها. هاي قياس 15. حبيبي علاوي شلونك؟ هاي شلون سعرها؟ شكلها فدوه روح لك علاوي. 250 هاي؟ هاي 250. قياس 12؟ هاي قياس 12 250. هذا يعتبر شوية مو وايد السعر. هاي قياس 15. خدمة الطيبين، منور اخوي. تحياتنا لعلي الطيب منا. هاي بيش هاي حبيبي؟ 15. هاي ب 15. وهاي المرزة؟ هاي ب 30. المرزة ب 30. يوصل ان شاء الله اخوي. ليش هذا الاغراب زهراء؟ هذا الاغراب ب 15. هذا صقر. هذا شنو؟ فنجز orange. هذني فقط بحيل الزوج على 35. الحج الطيب اشتراهن بالخير والبركة. ان شاء الله شايف الف خير بيهن. اشتراهن الزوج على 35 فنجز orange. ليش الوحدة؟ هاي 275. هاي ب 75 نثيه. نثيه ب 75 وحشية، والفحل 150. هذا الفحل 150 والنثيه ب 75. معروضات يم احمد العراقي. 25 هاي؟ هاي ب 25 دجاجه كاركه شعر. أليفة خطية، تسأل عليها محمد تقول له وينه؟ ذهب صافي ابو جعفر. تسأل علي هاي الدجاجة؟ قالت محمد ماكو. الواحد ب 50,000 ذني. هراتيات مخاليف ذني خوان البيض، الواحد ب 50,000. 300 300,000 دجاجتين وديك هراتيات. 300,000. شلون سعره هذا حبيبي؟ هذا ب 75,000. محمد هذا؟ محمد تيفي، حياك الله اخوي، شرف فيك. نهايته 75؟ نهايته 75. شلون سعره هذا حجي؟ عيني هذا عيني ب 40 راجع. هذا ب 40,000. ايه هذا بزر تركي، هذا ذهب والله. والله ذهب. هذني ب 30. اثنيناتهم ب 30. هذا ب 60,000. هذا ب 75,000. استيراد هاي؟ هاي استيراد ب 100,000 هاي. دجاجة كلش حلوة اخواننا الاعزاء. سعرها 100,000. وهذني حبيب. الوحدة على 30. هذني الوحدة على 30. الوحدة ب 30؟ هذني الوحدة ب 30 وبيها مجال، حلال اخونا ومتابعنا الطيب. ب 40 هذا؟ 40. هذا ب 40,000. تايلندي؟ ومعدل مبزر. تايلندي هذا مو؟ تايلندي. تايلندي هذا. على التبزير. ربي يحفظكم، ذولا عشاق الهراتي حاليا بوقفة الهراتي بسوق الغزيل منورين. سعر ندني حبيبي؟ يعني 80 قلبي. نثية وفحل؟ نثية وفحل نعم. نثية وفحل، هن قفصن ب 80؟ لا. بدون قفصن؟ نعم. بدون القفص ب 80 ذني نثية وفحل. طلاب الحلوات مثل ما تشاهدون. ليش هذا حبيبي؟ هذا ب 70,000 بدون قفص. 70 بدون قفص؟ 70 بدون قفص هذا. هذا 150,000. النغمة مال النوكة هذا حافظها. 80,000. هذا ب 80,000. هو قفصه؟ وحده ب 80,000 هذا. صديقي شلون سعره هذا؟ هذا ب 75 بدون قفص. بدون قفص ب 75,000 هذا. في مجال. ربي يرزقك الغالي. الله يعافيك. والله بعد السمان الزوج ب 4000 ومايات. طائر السمان. هذا السمان العراقي. زوج ب4. الوان حلوة. يرجع يصير زوج واحد كافي بسم الله حاجة جربه. ها؟ هذا السمان الملكي. زوج على الخير حبيبي. 5 زوج ب5. ربي يرزقك اخوي. زوج ب5 الملكي. السمان الملكي الانجليزي زوج ب5 والعراقي على 4. الوحدة على 25 هاي المينا. ايه. ربي يرزقك الغالي. الله يوفقك يا طيب. هلا بيك. حمام قمري على شقد؟ 25 فايف. زوج 25 مايات؟ مايات ان شاء الله. زوج 25؟ اي نعم. وبين زوج 25 وياهن بناتهن ذني مايات وياهن بناتهن. نعم. حمام قمري. الانجليزيات نص 50. هذني ب 50، ذني الهاجرمو. هاجرمو 45، ذني 50. هذني ب 50، مصاصه يسموها. نعم. ذني حبيب 35. ذني ب 5 والعيون حمر. هذني الاوروبيات ب 40. ربي يرزقك حبيبي. هذا الملكي. هذا 35. زوج 35 حمام ملكي. شلون سعرهم حبيبي ذني؟ 150. 150,000 ذني. راحوا. اذا عجينه. على 10 قطع؟ قطع زوج ب 10. هاي القطع الزوج على 10,000. طائر القطع. هنا الحساسين الزوج ب 20. تكتب 10؟ اي؟ زوج ب 15 اذا جملة، واذا مفرد الزوج ب 20 تكتب 10. وهذا الفزن على ايش قد عندك؟ زوج ب 20 الفزن. فزن مخاليف ذني زوج ب 20. ذني ب 50,000. ديك دجاجه شعر. على اليوتيوب محمد تيفي على اليوتيوب، اتشرف بيك. طيبين ربي يحفظهم. السلام عليكم. على راسي. شلون صح حبيبي ابو جاسم الورد؟ شرف بيك اخوي. الله يسلمك، جمعه مباركة ان شاء الله عليك وعلى العراقيين. امين يا رب العالمين. اخوي الطيب ربي يحفظك. هذني ب 50,000. مها ترقيه بذني 3 دجاجات وديك ب 50,000. هذا انا يم هذا اعرفه اكثر ما اعرف والله انا بياضات دجاجات حجي؟ اي دجاجات بياضات. دجاج الموديل يا ابو رقيبه 4 ب 50,000. حبيبي شهاب قواك الله. هاي السلطاني على ايش قد؟ هذا الزوج على 50. زوج ب 50. السيت 75. السيت ب 75. ديوتشو دجاجات سلطاني. يم الغالي شهاب تعالوا له ما يقصر وياكم. الوان حلوة. دجاج سلطاني. نوادر اليوم عندك عاشت ايدك. خواله عنده، خواله مثل ما تشاهدون. عيني جميع الالوان. زوج ب 50، دجاجتين وديك ب 75، تك ب 25. عباس اليماني اخويا. حبيبي حمودي غالي محمد تيفي الله يحفظك. ورد شلونك اخوي الغالي؟ جبل الغالي رقم يعني واحد. جبل. رقم واحد والله. يعني واحد كناري crest درجه اولى. اي 50,000. زوج 50. دره 175 الزوج نثيه وفحل، بس فحل ب 100 بس فحل ب 125. ربي يرزقك حبيبي. اي بسبوس جملة 12000. حسون بسبوس زوج ب 12000 جملة ب 20. بس فحل ب 100. الغالي. عيوني حمودي الذهب، الله يحفظك ويخليك ويرزقك. الغوالي ربي يحفظهم، منورين. شلون الصحة؟ اللي يريد طيور مغردة انواع اليوم حتى محمد تيفي عمي. حياك الله، انا اليوم جيت سوق الغزيل بسبب هذا، كل جمعة اتابع. اتشرف فيك عمي. انت جاي يم لبي، يم ابو فلاح الغالي وابو بنين الطيبين. اليوم عنده وجبة مع الطرقة. طرقة على شقد هاي؟ زوج ب 15. زوج ب 15 وحشيات ذني؟ طرقة وحشية زوج ب 15. وهذا البرزيان؟ برزيان شكل 50,000. على التغريد 50,000. الكل في حله ذني؟ كله فحل، كله فحل. الكل في حله ذني. هنا بالمجموعات ويغردن اخواننا الاعزاء. هنا على 15,000 الزوج. عيني هاي الكناري شيرازتك ب 30,000 فول. على 30 على قرايه، الوان حلوة. وهذا طواير تك ب 20,000. والطواير تك على 20,000. فحل ب 30 والنتي على 20. هذني ب 350. كوشوما ياباني. يم اخوكم عباس من سوق مريدي. نهاية 350؟ نهاية 300. بياضات دجاجات؟ دجاجات بياضات. حبيبي زوج ب 75. فنجس فراولة. هذا الفول الاصلي اخواننا الاعزاء النقي. زوج ب 75. زوج ب 25 ذني؟ هذني الزوج ب 25 وذني الزوج على 25. بيهن شكريات، بيهن سبانجل، بيهن وجه اصفر، الوان حلوة. عيني زوج ب 18. امهات عيون الحمر هولنديات ذني. وهذني زوج 50 الغنادير. فنجس جامبو زوج ب 20. في جامبو وفي وسط. وهذا السوبر جامبو زوج ب 30. هاي الفناجز. غندور مخلف على 40. غنادير ذني مخاليف ذني الاصفر زوج 40. امهات عيون الحمر زوج 18. وهنا طيور الحب العاديات الزوج ب 15,000. اي زوج على 15,000 طيور حب عاديات. كوشن black mottled عمر 9 اشهر. دجاجتين وديك 150,000. يم اخونا ومتابعنا الطيب. كوشن black mottled. هذني الزوج 35. حمام ملكي ومايات. اي زوج يعجبكم على 35,000. حمام ملكي. طيور حب ذني يسموهن black wing 250,000 ذني. من النوادر اخواننا الاعزاء. طير حب black wing. وهذني لاسونج، لاسونج هاجر مو عين حمراء. زوج ب 100,000. هنا الزوج ب 100,000 وهنا 250,000 ذني. فناجز الزوج على 8,000 اليوم. مايات كبار، الوان حلوة. اي زوج على 8,000. تك على شقد حبيب؟ شكرتك ب 30، العالي 25. الرصاصي واللؤلؤي على 25 والشكري ب 30. كوكتيلات اليفه. ربي يرزقك حبيبي. يم اخوكم الطيب عيسى البياتي، حلال احمد العراق اخوكم الطيب. كوكتيلات الشكري ب 30 واللؤلؤي والرصاصي على 25. تك مو الزوج. عيني ذني على شقد؟ زوج 90. غيور حب انجليزيات. جاوا على شقد؟ اي زوج 45. جاوا الومنيوم مخاليف. عيني هذا البنغالي والحسون. اي زوج 15؟ زوج 15. فنجس بنغالي وحساسين ذني مخاليف. وهنا طيور الحب كلها على 15. اي زوج يعجبكم على 15، بي تركيبات، بي صافي الجناح، بي spangle، opaline. زوج 15. الغنادير على ايش قد عندك احمد؟ ب 65. زوج ب 65 مقنع. زوج ب 30 ذني. يتخابرون الجماعة طرقني هم. انا بخدمة الطيبين. قال انا مطرق محمد زبيدي يا ابو على راسي جوني من 7 ذهب والله ذهب. جاك ب 15 وهاي هاي ب 10. هاي ب 10. الهامستر او الارنب الغيني يسموه. شلونك حجي؟ ربي يحفظك. هاي لفاعي على ايش قد؟ هاي على 15. هاي ب 15؟ هاي سعرها 15000. هاي ب 15000 وهاي ب 20. هاي ب 20 وهاي ب 15. ايش عندك بعد؟ عاشت ايدك. تقدر هاي تطلع لنا اياها بلا زحمة عليك؟ اهم شيء ما نسوي زحمة عليك الغالي. ان شاء الله رحمه. هاي ب 60. شنو نوعيتها هاي؟ هذا نوع من انواع الزراعي، بس شنو؟ يكون السم ماله غريب. غريب هذا غريب. السم مالته قوي هذا؟ لا 45%. السم مالته 45%. اهم شيء ما نتعبك حجي. لا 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 ان شاء الله رحمه. شوف سبحان الله حتى لونها غريب اخواننا الاعزاء. لونها شلون الزرع على خضار صاير. على راحتك حجي على راحتك. هاي السم مالتها 45%. نعم؟ بطنها ذهبي على صفار. سبحان الله. واللون مالها ينطيع شو اسمه وتطلع اصوات. الحفيف مالها كلش قوي. نهايتها 60 هاي؟ 60,000 وبيها مجال. ألف شكر الغالي. هذني ب 75,000. بولونيات black mottled. ذيك الدجاجة. بولوني black mottled. 75,000. أفراخ الأتاك التركي زوج بثلاثة. أفراخ الدجاج التركي الأتاكة زوج بثلاثة، بيديوتشو وبيدجاجات. ليش النوادر هاي؟ زوج ب 15. هاي نوادر، افراخ نوادر. بيهن بولوني، بي ريش مقلب، بيهن دجاج الشعر. ذني الافراخ مالته نوادر. زوج ب 30 ذني افراخ اسباني مخاليف. مخاليف الدجاج الاسباني ذني بعدهن صغار. اي زوج 30. اي زوج يعجبكم سعره 30,000. اسبانيات. زوج على 35. في مجال ان شاء الله؟ ان شاء الله. زوج 35 ربي يحفظك. زوج 35 وفي مجال. حبك على ايش قد اليوم؟ زوج 25. بي الابيض وبي الرصاص. وهاي الارانب. زوج على ايش قد الارانب؟ زوج 15. زوج ب 15. اميات كبار؟ اميات كبار. الزوج ب 15 هاي الارانب. ربي يرزقك حبيبي. القبج بي الابيض وبي الرصاصي. زوج 25. هاي على ايش قد هنا عندك؟ زوج 75. وز كوبرا بلغاري زوج 75. عاشت ايدك. بش عراقي ومصري بكيني. زوج على ايش قد؟ اي زوج يعجبكم على 15. اميات كبار. بين بحله وبين النثايه. بي خضيري، بي اسود، ابيض، جميع الالوان. ربي يرزقك حبيبي. شباب الطيبين ربي يحفظهم، متابعينا على راسي. شرف فيكم. يا بيش كتاكيت اليوم؟ 10,000 100 ب5000. 10,000 100 ب5000. يم اخواننا الطيبين، ورقم تليفونهم موجود بالوصف. اتصلوا عليهم ايش قد تريدون كمية موجود. 10,000 100 ب5000. اي زوج 100 اكو؟ زوج 100. اي. Black mottled اكو الزوج 100 واكو الزوج 125. اي وهاي الدجاجة على 125. ربي يرزقك. اكو الزوج 100 واكو الزوج 125. وهذا الذهبي بيش الذهبي؟ هذا بس ديش عندي. اي ب 60. هذا الذهبي ب 60. وكح بس يتعارك هذا. ذهبي ب 60 وال black mottled اكو الزوج 100 واكو 125. ربي يرزقك الغالي. الزوج ب 100. هذا ال blue mottled. وال blue mottled الزوج 100. حيوانات الغريبة بسوق الغزل يابا على عناد المضغوطين. على عناد المضغوطين. عيني هاي بيش لفاعي؟ هاي وحده على 15. الوحدة ب 15 بيها مجال ان شاء الله. الزوج 25 70. زوج ب 25. وذنا على 10. وهنا الوحدة على 10. هاي الصغار على ايش قد حبيب؟ على 5 على 5. على 5 وعلى 10 وعلى 15، شو تريدون موجود. رتب السوارات اهم شيء حبيب. عاش ايدك. هاي السعر الواحد؟ ب 15 سعر الواحد 15. هذا دجاج المي الزوج ب 15. دجاج مي الزوج ب 15. هذا جندله بس تفكر يرجع. الواحد ب 15. جلد فرق. ضمن الزوج ب 15. cockatoo اليف ب $600 هذا. هذني ب 70,000. Cochin porcelain. متابعينك هواي صار. انت اخونا الطيب. Cochin porcelain دني ب 70,000. ديك دجاجه. ب 15 الزوج. زوج ب 15 بلبل روسي. 10 اخر؟ لا زوج بس واحد. ها؟ بدك زوج. ليش ب 10؟ منورين الغوالي ربي يحفظهم. بداية السوق تعالوا لهم ما يقصرون وياكم. بيت زوج 15. زوج 15,000. بلبل روسي. بلبل روسي. الغالي بيدني. والله عم نساهم 60 من اللي فات. ربي يرزقك. الله يرزقك. الواحد ب 30,000، زوج هنا ب 60. اي اللي فات. اللي فات ذني. ذني ب 35,000. زوج 35 ذني. ليش زوج ذني فزن؟ ذني 100,000. نثيه وفحل فزن. ذني 100,000 فزن. هذني سعرهن 400,000. سوريات ذني. ماعز شامي سوري نثيه وفحل ب 400,000. اثنيناتهم ب 400,000. الغالي قواك الله حبيبي حمزة، شلون الاخبار؟ شلون صحتك؟ عيني هاي الوزات على ايش قد ذني؟ هذا الزوج ب 60. الزوج ب 60. كوبرا كندي ذني. خشنات ما شاء الله. حتى ب 50 يصير. حتى ب 50 يرهم الزوج. عيني وهاي الفسيفس. عندي الفسيفس النعمات. اي النعمات عندي عليه 40. أي. على 35 يصير. الفحل. الفحل. اي عندي الوسطاني وهذا الخشنات ب 40. الله يرزقك. يعني ب 50 ب 40 يصير. ربي يرزقك. النثايه عندنا على 25. ب 20 اي ب 20 يصير. هذا البش المكعكل. هذا المكعكل زوج 35 30 25 يصير. البش المكعكل على 35 وبي مجال. ربي يرزقك الغالي. هذا عندنا قبج الصغار. اي زوج 25. زوج ب 15. اي الصغار. الصغار ب 15 والكبار؟ الكبار هذول زوجين ب 25. الكبار ب 25 الصغار ب 15. يرهم بمجال اسعار مناسبة. عندنا هذا الاسباني ب 10. نهايته الاسباني هذا نهايته ب 10. عندنا هاي بزونه. اي شلون سعر هاي؟ هاي ب 70. هاي ب 70 نهايتها 60. حتى ب 50 درهم اخواننا الاعزاء. 50,000 نهايتها شيرازيه. هاي العربيات. هاي العربيات منا وهيك هذا على 8. تك ب8 هنا؟ تك ب8 يعني اول سرة تك ب8، الزوج ب16. اول سرة ومن هنا هيك على 13 على 12 يصير. ربي يرزقك. هذا الفروج، هذا المصلحة زوج ب10. اي مصلحة. هاي البياض. البياضات زوج ب20. زوج ب20 بياضات. ربي يرزقك. ديوتشي على 25 هذول الخشنات. حتى على 12 يصير. والتك ب12. حبيبي. دجاج خشن عندك؟ شلونك حبيبي؟ ربي يحفظك. الوزات على ايش قد اني؟ 30 الزوج. زوج 30، بمجال مو؟ بمجال. والفسيفسات؟ الفسيفسات الفحل ب 50، ب 20. ربي يرزقك حبيبي، ربي يرزقك الغالي. الغالي منور حبيبي، حبيبي انت منور بالفالينه حبيبي. ليش هذا العربي؟ هذا ب 13. هذا ب 13,000. ذيك معدلها. هذا سعره 13,000. هاي الفسيفسات. هذا الزوج ب 50 على 25 يوم. هيك على 25 الزوج ب 50. نثيه وفحل؟ نثيه وفحل. نثيه وفحل على 50. هذا الكبير ب 60. والفحل هذا وحده ب 60 الكبير. وهذا الكنديات. هذا ب 55 نهايتهم. وز كندي ب 55 ذا نهايتهم. ربي يرزقك حبيبي. الله يوديك. هاي الواحد على ايش قد حجي ذني؟ 50. واحد على 50؟ واحد على 50. اتشرف بيك حبيبي. الله يخليك اخوي. شلونك ابو جاسم؟ شلون صحة؟ شلون شباب؟ ربي يحفظكم. اي والله متابعين انا. اتشرف فيكم شباب. قناتكم وقناة كل طيب. احب تصورنا؟ شباب الطيبين ربي يحفظكم على راسي. ابو جاسم. ذهب صافي. شلونك حبيبي؟ هاي العربيات على ايش قد؟ زوج 25؟ دجاج عربي، هذا كله بياض؟ كله بياض، دجاج عربي، زوج 25. ومال المصلحة ذني الأحمر. زوج ب 12 الأحمر البياض، والعربيات زوج ب 25. قد زوج 175. الزوج 175، نعامة أفريقية، العمر 2.5 شهر. التليفون خدمة الطيبين. رد الرقم مالتك مو مشكلة. 077 32 49 47 8. ربي يرزقك حبيبي. الزوج 175,000، نعامة أفريقية، الزوج 200. هاني محمد. همام هذاك، همام أخوي على راسي. موجود موجود. هذني الزوج 200 نعامات. هاي زوج 200 ذني. ذني القمريات ب 20,000. اي ب 20,000. هذني الملكيات ب 75. هذني ب 75,000. حمام ملكي. هذني القمريات ب 20,000. شلون سعر هذا؟ هذا 100,000. هذا 100,000 بعده صغير. تقريبا 15. هذا تخاف منه عمي. ها تشوف شلون طيته 7 الدولة هيك تطيله بعد صغير. ومنو تعال؟ ايوه. هاي الكوكتيلات اللي عندك. محمد هذا عراقي درجة أولى شرط التفجير زوج 80. زوج 80؟ زوج 80 ذني. محمود كان عايش على حظ. على راسه حبيبي. زوج 80 ذني. هذا 100. عاشت ايدك. حبيبي ابو جاسم. ذني ب 500 القطريات. زوج 500 ذني. ماعز قطري. هاي الك. شلون سعر هذا؟ 200. هذا 200,000. هذا 200,000. سعره 200,000 وفي مجال. بعده صغير هذا؟ 7 اشهر بعده. ان شاء الله بالسعر تتمناه اخوي. هو يطير لوتي. الواحد على ايش قد؟ الواحد ب 30 ذنب. هذا نهاية الموسم مالتنا اخواننا الاعزاء. سعر الواحد 30. بلابل صغار. معرض سنتر الغزل لبيع الاسماك. شلونك حبيبي؟ حبيبي شلون الاخبار؟ عيني. في الزوج ذني؟ هذا تترا 6 و5. ست سمكات ب 5000، اسماك التترا. ست سمكات ب 5000، هذا المولي؟ هذا المولي خشن 4 و5. 4 سمكات ب 5000، مايات، الوان حلوة مثل ما تشاهدون. عيني هذا البالون؟ هذا البالون هم 4 و5 كلهم مايات. هنا مولي بالون 4 ب5، هنا شراعي 4 ب5. عيني هذا ال gold fish؟ هذا ال gold fish الزوج ب 5000. الزوج ب5 gold fish. وهذا ال round بيا زوج؟ هذا ال round زوج 30000. زوج 30000 دير رباعي. هذا الاوسكار زوج 30000. اوسكار زوج 30000. حجم اكبر من الجف. هذا السكلايت حلو. زوج ب 12. زوج 12 ذني سكلايت. 160. مستعمل هو. اي مستعمل 210 جنيه. قرش فرعوني الزوج على 10000 وفي مجال. هذا قرش فرعوني. وذني الاوسكار اللي وياهن؟ هذا الزوج 15. هذني الاوسكار الناعمات على 15. والقرش ب 10 وبيهم مجال. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.